في القرن السابع عشر أحدث الدبلوماسي الفرنسي الدوق فيليب دي مورني تغيرات كتيرة. كان شخص مثقف وواسع الاطلاع، نشأ نشأة دينية وأجاد العبرية والألمانية، وكان له باع بالمطبخ السياسي وشغف عالم مو بس بالطبخ، لأ بابتكار وصفاته الخاصة كمان، منها صوص المونيه أو المورني صوص، والساشوغ، والليونيز أو الليونيز. وبيرجع له الفضل كمان بإيجاد صوص البشاميل. وفي رواية تانية بتقول إن بنفس الحقبة الزمنية في طباخين طليان قدموا أطباق الأكل المحضرة بصوص البشاميل للملكة الفرنسية كاترين دي ميتشي، يلي هي أصلا من أصل إيطالي. يعني طبق اليوم هو طبق برجوازي، أكل ملوك بيتقدم للسياسيين وللطبقة المخملية. وبيوم من ذات الأيام نقلوا الطليان لمصر، بس إن المصريين يقبلوا بالمستورد بدون تاتش المصري؟ أبدا، حتى ولو كان أكل ملوك. ناس أضافوا لها البيض، وناس حضروها بلية الخروف أو بالجاج، والبشاميل عملت بالأرنبيط بمصر، والباذنجان والقرع والملفوف اللي هو الكرومب، وتقدمت نباتية بالخضار بدل اللحم. بس نحن اليوم رح نقدمها بنكهة عمرها 4000 سنة قبل الميلاد. رح نقدم المعكرونة البشاميل بالسجق حتى نحصل على نكهة جديدة كليا. رح نحضر السجق البيتي وندخنه حتى نحصل على سجق مدخن. للأمانة هي أول مرة بجربها بالسجق المدخن، بس المعكرونة مو طلعت طيبة وبس، طلعت غرام على الحل واللذاذة للركب. ويلا نشوف شو رح نحتاج مكونات. المكونات تركت لكم إياها بصندوق الوصف. وعلى فكرة بصندوق الوصف في طريقة تانية للبشاميل ما بتقول خطورة عن هالطريقة، بس بتناسب جماعة الكيتو. ويلا نبدأ. منضيف التوابل للحم المفروم مع الثوم والخل ونعجنها كتير منيح. توابل: ملح وكمون وفلفل أسود وزنجبيل، بابريكا حادة وحلوة، حلبة، قرنفل ناعم، جوز الطيب. ممكن بعد تتبيل اللحمة نستخدمها فورا، بس أنا بفضل نعجنها منيح بالتوابل، نتركها يوم كامل بالثلاجة. خلطة السجق هي يا جماعة خطيرة ورهيبة كتير. يعني أنا بنصحكم لو جبتوا لحمة فريش تخلطوا كيلو أو 2 وتخلوها بالفريزر، رح تكون خرافية كتير مع البيض المقلي والبطاطا المحمرة وغيره وغيراته. رح نسلق المعكرونة بحسب الزمن اللي مكتوب على العبوة، بس أنا رح شيلها قبل بدقيقة حتى تكمل سوا بالفرن مع البشاميل. وهلأ رح نقلب اللحم على نار عالية 3 دقايق وبدون إضافة أي دهون. منخليها على جنب ومنحضر صوص البشاميل. أنا هون استخدمت الزبدة البقرية، بسيحها على نار وسط وبضيف لها الشوفان وبقلب دقيقتين حتى يبدأ يتغير لونه. بضيف الحليب بالتدريج مع التحريك المستمر. أنا هون استخدمت حليب اللوز، ممكن تستخدموا حليب الصويا أو حليب القمح. وخدوا بالكم طعمة صينية البشاميل رح تتأثر بطعمة الحليب، يعني تغيير نوع الحليب بيلعب دور كتير كبير. انتهت صوص البشاميل بعد ما صار المزيج خاطر ولزج. وهلأ رح أدخن السجق بجمرة وشوية زيت وغطيهم واتركهم على جنب لغاية ما أخلص تجهيز الصينية. بسكب صوص البشاميل فوق المعكرونة وبقلب شوي، بخلي منه شي بسيط حتى تغطي فيه سطح الصينية. رشة بسيطة زيت وبفرط نص المعكرونة بالصينية. بضيف طبقة السجق ومكمل باقي المعكرونة فوق اللحمة. بعدين بضيف بواقي البشاميل حتى خلي سطح الصينية رطب وطري، لأني أنا بفضل ضيف الجبنة بعد ما تستوي الصينية. رح اتركها بالفرن بأول طبقة من تحت بحرارة 180 وشويها من فوق ومن تحت. رح اتفقدها بعد ربع ساعة حتى نضيف الجبنة. حتى أحصل على قوام ونكهات غنية بلقمة وحدة، أضفت لصينية البشاميل 4 أنواع جبنة مختلفة: موتزاريلا الجاموس لأني غنية بطعم الحليب، والأشقوان يلي هي الجبنة الرومي حتى تعطيني نكهة ولون، والشيدر المبروش بطعمه القوي، وجبنة الكامامبيرد اللي طعمه وقامه مختلف وغير مألوف. بس انتو فيكم تختاروا الجبنة اللي بتحبوها والمتاحة عندكم في البيت. ورجعها على الفرن 5 دقايق لحتى تسيح الجبنة، حتى الجبنة تحافظ على قوام المطاطي وما تتغير طعمة الحليب اللي فيها، بالذات بعد ما عرفت ان الاكل المحروق او المحمر زيادة ضار جدا للبني ادم. بس انتو فيكم تضيفوها من البداية لو حبيتوا تحمير الجبنة، بس جربوها على طريقتي، رح تستمتعوا بأكل الجبنة ومضغتها وهي محافظة على نكهة الحليب اللي فيها. وهيك صارت جاهزة للتقديم. شوفوا لي جبنة الكامامبير كيف تغلغلت بالمعكرونة وهي محافظة على لونها وقوامها، بس لأني أضفناها بالآخر.
أنا بعرف إن معظم الناس بتحبها سخنة وطرية وصوص البشاميل بيسيح منها، بس أنا بفضل أقطعها وأقدمها فاترة. الأكل الدافي يا جماعة هو سنة نبوية مستحبة، وممكن ببساطة تعرفوا مدار الأكل الساخن والمحمر بزيارة سريعة على جوجل. بظن إني صار وقت التغيير لعاداتنا الغذائية القديمة، والبدائل الصحية رح تكون أكتر مما بتتوقعوا. أنا بشوف إن السؤال الأهم هو مو قديش رح نعيش، قد ما بيكون السؤال كيف رح نعيش، لأن الحياة شكلها مثل المراية، إذا ابتسمت لها رح تشوف وجه جميل. لهيك تعالوا مع بعض نقدم وصفات تخلينا مبتسمين حتى نشوف الحياة حلوة ونكون واثقين بإن صار وقت التغيير. قرار زينها برشة أعشاب عطرية، وضيف حبات الطماطم الناعمة الحلوة وشرايح من الطماطم الحامضة، وكمان شوي من مكعبات الأفوكادو حتى زيد إحساسي بالنكهات المنوعة والغنية باللقمة الوحدة. وهيك صار طبقنا لليوم جاهز للتقديم. أنا شخصيا ما عاد عندي صبر، لازم أدوق، ورح أوصف لكم النكهة الملكية لطبق اليوم. ريحتها بتاخد العقل، جننتني وجوعتني أنا والجيران، والطعم بصراحة جديد كليا، يعني ممكن نسميها اختراع يا كوتش. ريحتها ملت البيت وشكلها بيغوب القلب. أنا بصراحة متحمس أدوق وأوصف لكم الطعم. للأمانة السجق المدخن قلب موازين الوصفة تماما، يعني البشاميل والسجق المدخن شغلة أسطورية بجدارة، وفيني ببساطة أقولكم بإني هي البشاميل اللي ممكن أشبع منها وأكمل يومي بعد الظهر خفيف ونشيط ومستمتع وأنا عم باكل طبق ملكي بلمسات مبتكرة. طعم السجق قوي وطاغي، وداخله ميكس ناعم من البشاميل الخفيف، وأثر طعم الحليب بثلاث نكهات جبن مختلفة بيلون اللقمة كل مرة بطعم شكل، وهذا هو بيسموه توازن نكهات يا سادة. جربوها بالشوفان أو بدقيق اللوز، بالخضار، ضيفوا لها بيضة أو بدون، بطعم المدخن أو من غير، وبعتولي صور أطباقكم على الانستغرام. تركت لكم رابط التواصل معي لسؤالي عن بدائل صحية لأطيب أطباق اللي انتم بتحبوها. ولو عجبكم الفيديو شاركوه واضغطوا زر الإعجاب، وأنا رح أكون متحمس لآرائكم وأسئلتكم بالتعليقات. وبشوفكم على خير بعون الله بفيديو جديد. سلام.